السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. في هذا الفيديو سوف نقدم لكم أهم الفوائد الصحية لحب الهيل أو الحبهان. فلهذه البذور العظيمة الكثير من الفوائد الصحية التي سوف نبينها لكم في هذا الفيديو، فتابعونا ولا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس لكي يصلكم كل إشعارات القناة إن شاء الله. السلام عليكم. هل تعلم ماذا يحصل في الجسم عند تناول حب الهيل أو الحبهان؟ فوائد صحية لا تعد ولا تحصى. حب الهيل يعتبر حب الهيل أو الحبهان من أقدم أنواع التوابل اللاذعة وأكثرها استخداما حول العالم، حيث يستخدم في الغذاء لتنكيه الطعام وحفظه من التلف، كما يستخدم في العديد من الأغراض الطبية والعلاجية والوقائية، وكذلك صناعة العطور ليحتوي على نسبة عالية من الفيتامينات مثل A و B و C والنياسين والريبوفلافين والزيوت الأساسية والمغذيات النباتية والمعادن الأساسية ومضادات الأكسدة الضارية لصحة الجسم ونمو الخلايا والأنسجة بشكل سليم. وهناك أنواع مختلفة من حب الهيل، ولكن يعتبر الهيل الأخضر من أكثرها جودة، ومن ثم الهيل الأسود أو البني وهيل الأرض. فوائد تناول حب الهيل لصحة الجسم. حب الهيل يعالج التهابات اللثة والأسنان وتقرحات الفم، يعالج اضطرابات الجهاز الهضمي مثل الحرقة والتشنجات العصبية والإمساك والغازات، ينظم عملية الهضم ويحسن عملية التنسيق الغذائية لاحتوائه على الألياف، يخفف حدة أعراض القولون العصبي، يحسن وظائف الكبد والمرارة، يفتح الشهية لتناول الطعام ويقاوم الغثيان، يعالج السعال والتهاب الشعب الهوائية ونزلات البردة والإنفلونزا والتهاب الحلق والحنجرة، يعالج مشاكل المسالك البولية ويدر البول وينظف المثانة والكلى، يخلص الجسم من السموم والماء والأملاح الزائدة، يطهر الفم ويخلصه من الروائح الكريهة وينعش النفس، يقاوم الالتهابات ويقي من الاكتئاب ويكافح نمو وانتشار الخلايا السرطانية، يقلل ضغط الدم ويمنع تراكم الصفائح الدموية والتصاق جدران الشرايين ويقلل خطر الإصابة بالجلطات الدموية، يقاوم علامات الشيخوخة، يطهر البشرة ويمنحها النظافة والحيوية والترطيب ويكافح البكتيريا المسببة لحب الشباب، ينشط الدورة الدموية في الجسم، يقوي جذور الشعر ويقلل تساقطه ويعزز كثافته ويمنحه التألق ويعالج القشرة، يعالج الصداع من خلال إضافة حب الهيل إلى كوب من الشاي، يعزز أداء الجهاز المناعي، يعالج العديد من أمراض الدماغ مثل مرض باركنسون لاحتوائه على نسبة عالية من مضادات الأكسدة، يسكن حدة الألم الناتج عن المخاض، يخفف الآلام الناتجة عن الغازات التي يسببها تناول الثوم والبصل، يعالج حرقة القلب والحموضة، يمنح الجسم الدفء ويرفع درجة حرارته بشكل مناسب ويساعد في تنظيم إفراز العرق. أضرار حب الهيل: يسبب الهيل أعراض جانبية غير مرغوبة، لذلك ينصح باستهلاكه بشكل معتدل وتجنب أي زيادة في الكمية لتجنب حدوث أعراض غير مرغوبة مثل تشكل الحصى في المرارة نتيجة لترسب البذور داخل الجسم، مما يؤدي إلى شعور بألم في البطن، حدوث عدوى أو نزيف، حساسية وتورم الجلد، ألم في الصدر وصعوبات وضيق في التنفس. يتفاعل مع بعض الأدوية بشكل سلبي مثل أدوية فيروس نقص المناعة البشرية وأدوية الكبد والإسبرين وأدوية الحصوة. متابعين الكرام، إذا نال هذا الفيديو على إعجابكم لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس ليصلكم كل إشعارات القناة.